واحنا نصير لكم رباط وانتو الابوذيه. اي والله واحنا نصير لكم رباط وانتو الابوذيه. شكرا.